حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. في قصص القرآن عظة وعبرة ودروس لا تنضب يغرسها القرآن وتتألق راسخة بفصاحته وقوة بيانه. ومن عاش في رحاب القرآن على قدره واستبان له أمره. احتفى القرآن بسيرة سيدة ماجدة وامرأة فاضلة وفتاة عابدة قانتة. خلد القرآن ذكرها في سورة سميت باسمها. قال الله تعالى: واذكر في الكتاب مريم زكيت قبل ميلادها وبزغ فجرها في بيت صلاحه متسلسل واصطفاؤه مستحق. أثنى الإله عليه بقوله: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. فعمران والد مريم ابنة عمران أم موسى بن مريم عليه السلام. ولهذا قال سبحانه: ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. والبيت الذي يضلله الدين ويضاء بالطاعة ويحيا بالذكر ويدور مع الشرع حيث دار بيت كريم يخرج نباته طيبا بإذن ويثمر بإذن ربه ولو بعد حين. امرأة عمران وقبل الميلاد رسمت مستقبل ما في بطنها وحددت له هدفا ساميا في الحياة. وصف القرآن نيتها الصادقة إذ قالت: رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. أي جعلت لك يا ربي نذرا أن الذي في بطني محرر لعبادتك وحبسته على طاعتك وخدمة قدسك لا أشغله بشيء من الدنيا. والدعاء للذرية أساس التربية ومفتاح الصلاح والإصلاح. لا يفتر لسان الوالدين عن اللهج به ولا يغفل قلبهما عن استحضاره في كل وقت وحين. ومن الخطورة بمكان أن تخرج الأم عن طورها حال الغضب والانفعال فتدعو على الذرية بالهلاك وعدم التوفيق فيوافق ساعة إجابة. امرأة عمران أحاطت النية الصادقة بدعاء خالص أن يتقبل الله منها. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم، أي السامع لدعائي العالم بما يكون صالحا، لأن الإنسان
قد يسأل الشيء وليس من صالحه حصوله، فيسند الأمر إلى علم الله عز وجل. فلما وضعتها قالت: رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى. قالت ذلك اعتذارا منها إلى الله أنها وضعتها أنثى لا تصلح للخدمة في بيت المقدس، ثم قالت: وليس الذكر الذي أردته للخدمة كالأنثى، الذكر أقوى على الخدمة وتحمل الأعباء وأقوم بها، فلا سواء بين الذكر والأنثى، بل لكل واحد منهما ميزاته وخصائصه. الرجل يفوق الأنثى في شيء، وللأنثى من الخصائص ما يؤهلها لأن تقوم مقاما لا يقومه الرجال ولا يطيقونه. ومريم الصديقة أنموذج يؤكد هذا المعنى، يشيد بها القرآن ويجعل مواقفها دروسا تحتذى للأجيال. تقبل الله دعاء امرأة عمران في مولودتها، فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا، ورسم لها ولفتاتها بل ولكل فتاة مسلمة معالم الطريق في الحياة، السعي لرضا الله، النبات الحسن بكمال الأدب والعفة والحشمة، والصحبة الصالحة التي تعين على الطاعة والعبادة. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال: يا مريم أنى لك هذا؟ قالت: هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. فالله قد ييسر للإنسان من الرزق ما لا يكون في حسبانه، يرزق من يشاء من عباده بغير عوض وبغير حساب، فهو الغني يرزق الرزق الكثير. والصديقة مريم تعلمنا إسناد النعمة إلى المنعم وشكره عليها. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ويا له من تكريم للصديقة مريم خاصة وللأنثى عامة، حين يخاطب الرب سبحانه الأنثى باسمها في القرآن فيقول: يا مريم، امتنانا لمقام المرأة ورسالة الأنثى. أيتها الفتاة المسلمة، القنوت والسجود والركوع هو من شكر المنعم الذي وهب لك الجمال ودثرك بالإسلام ومتعك بالصحة والعافية. هو حصانة من منافذ إبليس وخطوات الشيطان، هو موطن التكريم لمن رامت الكرامة، ومحراب العزة لمن ابتغت إلى ربها سبيلا. الابتلاء سنة الحياة، وابتليت الصديقة مريم فقد تنحت واعتزلت عن قومها لتتفرغ للعبادة، فأرسل الله إليها جبريل فتمثل لها في صورة رجل تام الخلقة بحسن فائق وجمال رائق، فظهر منها الورع والعفاف مع توفر جميع الدواعي. قالت: إني أستجير بالرحمن منك أن تنالني بسوء إن كنت تقيا. فقال لها الملك: إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما من غير أب، علامة للناس تدل على قدرة الله تعالى. فأثنى الله عليها بقوله: ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا. وتصور حال الصديقة مريم ووقع الأمر عليها حين تصبح حاملا بلا زوج ولا مساس من رجل، حتى اضطرتها شدة الحال إلى تمني الموت. قالت: يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. إن تمنيها الموت عند الفتنة كان من جهة الدين، وهو أمر مباح، إذ خافت
أن يظن بها الشر وتعير ولا تصدق في خبرها. وما ورد من النهي عن تمني الموت إنما هو لضر نزل بالبدن. وفي أوج المواقف العصيبة والمحن يأتي الفرج ويمتد اللطف. قال الله تعالى: فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. ومن كان مع الله لا يحزن، ومن حفظ الله لا يقلق، ومن أقبل على الله قرت عينه، ومن عاش في رحاب الدين حماه الله وضمن له السلامة وهناء العيش وبحبوحة الحياة. فلا ترهق نفسك بالتفكير، فالله عنده حسن التدبير. ولا تحمل هم المستقبل، فالأمر بيد الله. وفي عظم الحيرة الشديدة يأتي التوجيه الرباني: فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. صمتت مريم البتول في موقفها العصيب لتعلمنا أن الإنسان يبلغ به الحال في بعض الأحوال مرحلة العجز حتى في الدفاع عن نفسه. فإن هو علم أن الله وليه وهو كافيه كفاه الله شر كل ذي شر ودفع عنه بأس كل ذي بأس. صمتت مريم البتول في موقفها العصيب لتعلمنا درسا: أن الصمت في بعض الأحيان أبلغ من الكلام، وأن السكوت أولى من النطق. وتعلمنا كراهة مجادلة السفهاء، فالسكوت عن السفيه واجب. ومن أذل الناس سفيه لم يجد مسافها. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الصابرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالهدى والنور المبين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. اتهام الناس في أعراضهم وتصدير سوء الظن وإصدار الأحكام قبل التثبت إفك بغيض وإيذاء بالغ وبهتان محرم. فأشارت إليه: قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال: إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت. ثم يقول الله لرسوله محمد صلى الله عليه وسلم: ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألا وصلوا عباد الله على رسول الهدى، وقد أمركم الله بذلك في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر عبادك الموحدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، وأصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم إنه قد
نزل بإخواننا في فلسطين من الضر ما أنت عليم به وقادر على كشفه. اللهم ارفع عنهم البلاء الذي نزل بهم. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، وحفاة فاحملهم، وعراة فاكسهم، ومظلومون فانتصر لهم، ومظلومون فانتصر لهم، ومظلومون فانتصر لهم. اللهم ارحم ضعفهم، واجبر كسرهم، وتول أمرهم، وكن لهم مؤيدا ونصيرا وظهيرا، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز يا جبار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم تحيي به البلاد وتغيث به العباد وتجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى. اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك، ووفق ولي عهده لكل خير يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
الله